أبديا ستبقى في قلوبنا. هكذا عشاق منطقة الإيطالية المتواجدون هنا في هذه القمة الكروية، مباراة افتتاح لبطولة الشهيد السعيد حسن مزهر العقيلي رحمة الله عليه، ويدخل الليلة جهاد جناته هنا في ملعب الإيطالية الرئيسي في منطقة الرئاسة. متواجدة شخصيات حاضرين قناة المتواجدة في رأس السبورت، المتواجدة في كل تغطية إعلامية، حاضرة متواجدة في كرنفالات استثنائية. هذا الكرنفال وهذه البطولة جميلة جدا استحقاقا لروح الشهيد حسن مزهر العقيلي. حضور كذلك للنائب المحترم ستار الجبار العتابي المتواجد الداعم الاول للبطوله، الحاضر في كل مكان، متواجد الذي يدعم هكذا شبان في منطقه الداليه. اهلا وسهلا بك، حييتنا، اهلا ولا زلت سهلا. حضورنا لهذا الاستاذ المتواجد شخصيه متواضعه، حاضر كذلك في هذا الكرنفال الجميل، كراما واحتراما على روح الشهيد السعيد حسن مزهر العقيلي رحمة الله عليك يا حسن. إذا أصدقائي المشاهدين ومتتبعين في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بهذه القمة الكروية، الافتتاح الكبير، المتعة المتواجدة هنا بحضور القناة الرسمية على اليوتيوب، فراس الرداني المتواجد هنا في التغطية الإعلامية. نعم وسهلا بالحضور الكرام، لكن لا ننسى هذه البطولة على روح الشهيد السعيد حسن مزهر العقيلي رحمة الله عليك. تابعنا مباراة مليقة بهذا الاسم الذي سيبقى في قلوبنا، هكذا نقول، والعشاق المستديرة ستبقى في قلوبنا يا حسن رحمة الله عليك. حضور كذلك للنائب المتواجد في هكذا تغطية، نعم الاستاذ الكبير، الاستاذ الحاضر في كل مكان، هو الداعم الرئيسي، نعم الاستاذ حسن الحاضر في كل مكان. افتح بوابة التسجيل، ولكن مع الابيض البلانكوس ترجع تعود المواهب. الابيض يبحث الان الصوبة، فرصة كثيرة، يمشي من علي والتدخلات، جول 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 عثو. الهدف الاول، الهدف الاول الان. الصوب يفتح بوابة التسجيل، الصوب يفتح اول حديث اللقاء. ياتون يكتبون هكذا في المتعة، ياتون وبال1-0 هكذا ينشدون، والهدف ياتي عن طريق من؟ عن طريق علي قادر. عود يا بالإعادة، عود يا بالإعادة يا فراس، شوف كيف الهدف، أي هدف، أي خطأ فادح، والتصديد الأول. هذا 1-0 1-0 للسامبا.
رقصني يا ابن الموسيقار، العب يا الغدار، يمشي المواهب، هيا جول جول التعادل مش معقول. رد قاسي، رد سريع، رد في قصة 3 دقائق. عاد السامبا ليضرب من البداية والمواهب يعود للضربة المثالية. اذا التعادل يا سادة الكرام، ملا كرة ملا اكستريشن، هذه بالعادة هي احلى افادة، والاخطاء والتسديد والتعادل. اذا تعادل، المسألة ولعت، المسألة قد تتابع بعد الاهداف، اهداف اكثر. هل ستتابع بعد المودة اصرار؟ هل سنتابع بعد التغريدة؟ هناك ضربة قاضية في هذه المباراة. نعم، في تغطية اعلامية متواجدة عند القناة الرسمية على اليوتيوب، فراس الأردياني وما ادراك يا فراس. نعم، ابداع متواصل وتألق بعد وصوله لرقم جميل جدا الأردياني. نعم، عبور كذلك لل200,000، وان شاء الله عبور كذلك وبعاد كذلك لهذه القناة التي لا زالت تتألق. المواهب قد يأتون حازمون بالهدف الثاني، يتمنون. هذه هي مش ممكن، مش معقول. المواهب الثاني جول حطاله، جاباله بالشباك، دونها له. الله يا سادة الكرام، ملا المباراة. هذه المواهب، هذه بنجومهم بشبانهم يضربون بالهدف الثاني. يا السامبا وشت حطت لها المواهب عليه ومثلة. شوف عود لي بالعادة، اخطاء ثمينة، اخطاء محققة تأتي لمصلحة المواهب، لتأتي بالهدف الثاني. مش معقول، مش ممكن. هاي صراع، المواهب يضربون مرة أخرى. أين السامبا؟ لقب محسن وباقي الشخصيات. لنا كلمة للعودة لملخص الشوط الثاني. ابقوا معنا في تغطية الإعلامية، ولكن نترك الكلام للسادة التحليلي برفقة قناة الرسمية فراس سبورت. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، ويانا منظم البطولة واحد منظمين البطولة الكابتن علي خليل، راح يتكلم عن تفاصيل هذه البطولة، بطولة المرحوم الشهيد حسن مزهر. كابتن، عرف الجمهور عن البطولة، عدد الفرق اللي مشاركة عندكم. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر بجهود ناس من منطقتنا ومحبة لهذا الشهيد، هذا الرجل اللي ترك بصمة حلوة بجميع قلوب الناس اللي موجودة بمنطقتنا. قدرنا أن ننظم هذه البطولة متكونة من 16 فريق، 8 منتخبات من خارج المنطقة و8 فرق من منطقتنا اللي تضمن لجنة الرئاسة للفئات العمرية بقيادة كابتن أحمد ضاحي. البطولة محكومة بمواليد فئات عمرية لو مفتوح؟ طبعا محكومة البطولة بمواليد 2003 2004. اي لاعب اكبر من هذه المواليد ما يدخل بالبطولة، واحنا ان شاء الله راح نقوم بالواجب وما نقصر لهذا الشخص اللي ترك بينا مثل ما تقول شيء كبير واثر بينا، وان شاء الله راح نذكره بالايام الجايه، مو بس هاي البطوله وما راح. الله يرحمه، شكرا جزيلا حبيبي. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم من ملعب بحي الرئاسه، نحييكم لافتتاح هذه البطوله الجميله التي يرعاها سياده النائب ستار جبير اللي راعي الرياضه هنا في هذه المنطقه. راح ناخذ عنده كلمه اليوم بهذا الافتتاح الجميل. سياده النائب، كلمه منكم للجمهور الرياضي في افتتاح هذه البطوله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. حقيقه هذه البطوله تخليدا لذكرى الشهيد حسن مزهر. مشكورين الاخوه في الكادر الرياضي بصوره عامه وجميع الفرق الرياضيه التي لا زالت تعيش ذكرى هذا الشهيد البطل الذي راح ضحيه الارهاب. كل الشكر والتقدير للاخوه القائمين والمنظمين لهذه البطوله، وكل الشكر لهم والتقدير لذكراهم، وكذلك عدم نسيانهم زميلهم الذي فارقهم إلى دار الآخرة بسبب الأعمال الإرهابية. كذلك ندعم ونشد على أيدي جميع الفرق الرياضية أن تكون البطولات مستمرة، وأن تكون اللعبات تقام بروح رياضية عالية، وأن تكون حقيقة عامل جذب لجميع الشباب، ونستطيع أن نكسب شبابنا ونخرج طاقات من خلال إقامة هذه البطولات. وكذلك نحافظ على شبابنا أيضا من الانحدار والذهاب إلى كثير من المسالك السيئة. حقيقة كما تعرف أن المجتمع
يتعرض إلى هجمة خارجية وهجمة نعتبرها منظمة باتجاه الشباب لغرض جعل منهم عناصر سيئة سلبية. لذلك نشد على أيدي جميع الأخوة الرياضيين القائمين على هكذا بطولات ونقدم لهم الدعم ونشكرهم على هذه الدعوة لحضور هذه البطولة. شخصيا هل ستستمرون إن شاء الله في دعم البطولات الرياضية في قادم الأيام؟ أكيد هم أبنائنا وأخوتنا وأصدقائنا وأبناء جلدتنا، ومن واجبنا حقيقة دعم هذه البطولات. كذلك من واجبنا أيضا دعم إقرار القوانين التي تدعم الرياضة في مجلس النواب العراقي. كذلك نشد على أيديهم حقيقة ونحن من الداعمين، لأننا نعتبرها فسحة وفرصة للتعارف وللتلاقي وكذلك لإيجاد علاقات طيبة بين أفراد المجتمع العراقي وخصوصا الطبقة الواعية اللي تمثل شريحة الشباب الرياضي. شكرا جزيلا سيادنا. شكرا جزيلا لكم. مشاهدينا الكرام، كان ويانا سياده النائب ستار جبير. ابقوا معنا الكرام ويانا رئيس لجنه الفضيليه الرياضيه الكابتن جمال ابو حسين. راح ناخذ من عنده كلمه حول افتتاح هذه البطوله التي تحمل اسم كبير، اسم يعني شاب رياضي ايضا شهيد راح ضحيه الاعمال الارهابيه. كابتن، كلمه منكم كلجنه في افتتاح هذه البطوله هذا اليوم. البداية بسم الله الرحمن الرحيم، ألف رحمة ونور على روح الشهيد السعيد حسن مسهر لاعب العودة ولاعب الفضيلية. نشكر منظمين المهرجان جزيل الشكر على يعني عدم نسيانهم شهدائنا شهداء العراق، رياضيين الفضيلية، الأخ علي خليل والأخ كرار عامر والأخ سجاد سعد. جهودهم مشكورة وجاي يخدمون الحركة الرياضية الشبابية. مهرجان حلو، مهرجان جميل، يستحق الشهيد السعيد نقيم للمهرجان دائما، وهو في قلوبنا ما ناسينا، الله شاهد دائما عايش ويانا لحد الآن لحد هاي اللحظة. ألف رحمة ونور على روحه، وإن شاء الله هذا شيء بسيط نقدمه الروحه الطيبة. كرام ويانا اللاعب حسين رحيم لاعب فريق المواهب. كابتن حسين، شلون استعدادات فريقكم اليوم لهذه البطولة؟ استعداداتنا عالية والمعنويات إن شاء الله عالية، وهاي وأشكر منظمي البطولة على هذا التنظيم الرائع. جاهزين؟ جاهزين إن شاء الله بالبطولة. ما ينقص؟ لا ما عندنا ينقص. راح تاخذون البطولة؟ إن شاء الله إن شاء الله. موفقين؟ موفق، فتح الله جزيلا. مشاهدينا الكرام ويانا أيضا الكابتن كاظم سعدون حارس فريق السامبا. كابتن، استعدادات فريقكم اليوم لهذه البطولة؟ والله فريق قوي، فريق المواهب، فريق ممتاز ان شاء الله، الفريق للطرفين. مستعدين؟ اي مستعدين ان شاء الله. موفقين كابتن. الله. عودة من جديد لبداية الشوط الثاني، الجزء الثاني. المحاولات ترجع الامور، السب يبحث، السب يريد ان يعود في هذه القمه. الله يا ولد، هذا على طريقه التورنادو، هذا على طريقه رونالدو. كانت تمتات مش معقول. ايوه معروف بجبروته. الله، هذه لقطه، هذه فرصه، هذا هدف يا تلان. السب يعودون هكذا بالتاريخ، يمجدون بالتاريخ، يعنونون. السب يضربون التعادل عن طريق علي قادر يضرب، هو القادر لعودة تاريخ، لعودة فريق، لعودة الضربة الحميدة، الضربة القاضية لنهاية المباراة. يمشي ترسانة تبحث، كرة في العمق والحارس يبعد ونموت تتحول. هي فرصة توزيع، جول يا ولد، مش ممكن، مش معقول. هذه فرصة لهدف القاتل، هذه فرصة لضربة قاضية. هي ترسانة، جول يا ولد الترسانة خطيرة جدا. وحسين ابو علي النجم الكبير، صغير لكن كبير جدا في العطاء. محاولات، فرصة، جول الضربة للمواهب، اللي يضيع يقبل والمواهب يضرب. الان بعد يضاع للسامبا الهدف الثالث ياتي من جديد. عكون العملاق يضرب للتهديف، هكذا لاعب نادي الجامعة يهدف، يضرب في سماء الكرة، ياتي في الهدف الثالث. ثلاثية حاضرة للمواهب في هذه التغطية المتواجدة والحاضرة من فراس الرداني في كل مودة،
في كل إصرار نتابع أهداف، هو ما أحلاها من أهداف، هو ما أحلاها من في هذه القمة الكروية. حاولات لقطات متواجدة شوف اللواطة شوية واللقطات خطيرة. أوه جول علي قادر، لقطة خلاص، ضربة الكرة، الهاتريك من علي، هاتريك كبير رهيب. عود يا ابن عادة، شوف الضربة، شوف اللمسة من علي قادر. ثلاثية والهاتريك في آخر الأوقات، دقيقتين أخيرتين، وهكذا في نهاية المباراة. مدرب نادي الزمالك الحاضر في أجواء المباراة صفرت. عوف سيدي درنتي، عوف سيدي درنتي. إذا صفرت الختام. مبروك للسامبا، هارد لك للمواهب، او التعادل المتواجد اتى في اوقات حاسمه. شكرا كذلك لعدسه المبدع المتواصله المتالقه من فرص الرداني. شكر كذلك للمؤسسين والقائمين على بطوله الشهيد السعيد حسن مزهر.